ركضت حافية على موضوع الامرأة العراقية الشريفة العفيفة اللي ركضت بانفجار سوق عريبة. ها صورتها اللي بوقتها انتشرت هي. ركضت حافية وشاشني من ركضة، ركضت والحجاب مشلب بعرضه. الله. وصلت يم ابنها ورادت تكضه، لقت يمه شهيد بدمعه يتوضى. علي يا ابن رشم يم ابني تتوضى، جيتك تاخذه فدوى القبر عرضه. قالها ابن طفل ما يحمل الشظة. ركضت حافية ومعجزة بركضتها، مروا بين الزلم فرضت بطولتها. اجت لجفوف ابنها شلون عرفتها، قعدت دلقت بهداي شمتها، لقت بين الاصابع طعم ريحتها، كانت من ترضع يكض قصيبتها. الله الله الله. ركضت حافية والقاطع اسمه يصيح، اوقف يا هو خاف الحجاب يطيح. الله الله الله. سعد فز وقرا لا تزعل ويا الريح، غنم حسن بقبره والقصيدة تصيح، بسوق عريبة عجبه صاير التشريح. الله الله. ركضت حافية وغترت عطا، صاحت سلم له على عمرو وقل له ما طاح. الله. سلم له على عمرو وقل له ما طاحت، راحت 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 يا عبد وياكم ايش راح. الله الله عليك. الله عليك.